اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. الحمد لله والعزة لله والعزة لله والقدرة لله والقوة لله. سبحان الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لله الحمد. سبحان من شرع صدور السائمين بإشراك أنوار المعرفة والإيمان، ونور قلوب السائمين بنور الهداية والإرفان، وبشر المؤمنين العابدين بنعماء الجنان، وفتح على السائمين أبواب البركة والرحمة والرضوان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من أنزل الفرقان في أشرف ليلة من ليالي شهر رمضان، وجعل قيامها خيرا من ألف شهر من الدهور والأزمان، وأنزل فيها الملائكة بتبديل السلام إلى كافة على الحق والإيمان، وغفر لهم بكمال الكرم والإحسان جميع الكبائر والنسيان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من وعد للسائمين بدخول الجنة من باب يقال له ريان، لا يدخل فيها إلا السائم وشهر رمضان، وشرفهم بأنواع جنان من الهور والقصور والغلمان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من فضل خلوفهم السائمين على ريح المسك والزعفران، وأوجب على نفسه جلاء السيعان بكمال الكرم والامتنان. وطوبى لمن نال جزاء الأعمال عند لقاء الرحمن، وبشرى لمن فعل السادات جزاء الحسنات من بين الإنس والجان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار الخلد والجنان. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اعلموا أيها المؤمنون إن يومكم هذا يوم وداع شهر رمضان، يوم فراق هذا الشهر جليل الشان. ابقوا لبداية شهر رمضان يا حسرتا ويا ندامة عن فراقك ووداعك يا شهر رمضان. هيهات هيهات قد غابت عنكم أنواره، هيهات هيهات قد ذهبت منكم آثاره. السلام عليك يا شهر الأمن والأمان، السلام عليك يا شهر المغفرة والرضوان. الوداع الوداع يا شهر المغفرة والتوبة والعتق من النيران. الفراق والفراق يا شهر نزول الرحمة والبركة من الملك المهيمن المنان. قد جعل الله تعالى إياه عيدا للمؤمنين ورجال العاصين التائبين. أحسنوا لليتامى والفقراء والمساكين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: صدق الفطر واجبة على كل حر مسلم ذكر وأنثى، نصف صاع من بر أو زبيب أو صاع من تمر أو شعير. ربنا فاغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله لي ولكم ولجماعة المصلين الحاضرين، إنه تعالى جواد كريم ملك غفور رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، خصوصا على أفضل الصحابة وأفضل الأخيار وأكمل المهاجرين والأنصار ومحرم يسار السيد الأبرار ساري يستندهما في الغار خير البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين وإمام المتعبدين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنهم.
وعلى عدل الأصحاب وزبدة الأحباب صاحب المنبر والمسجد والمحراب الشيخ المحدث والناطق بالخير والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى ذي النورين المطهرين أنوار السيد الثقلين ساطع البرهان وجامع القرآن حبيب الرحمن وعدو الشيطان وكامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب مطلوب كل طالب مظهر العجائب والغرائب شمس المشارق والمغارب أنيس النبي في النوائب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى ولديه وقرة عينيه الإمامين الهمامين الكاملين الفاضلين السيدين الشهيدين المظلومين المقبولين المرحومين سيدي شباب أهل الجنة أمير المؤمنين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنه. اللهم أيد الإسلام، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المكرمين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من قدر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. تعالوا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، وذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.